بسم الله الرحمن الرحيم. وإن ضاقت بك الأحوال يوما فبالأسحار صل على محمد، ولا تترك رسول الله يوما، فما أحلى الصلاة على محمد، شفاء للقلوب لها ضياء، ونور مستمد من محمد، بها يسر وتفريج لكرب، لمن أهدى الصلاة على محمد. وأفضلها إذا ما كنت يوما بروضته تصلي على محمد، تصلي باشتياق في مقام عظيم الشأن يسمعها محمد، فيا سعد الذي قد جاء يوما وقد أهدى السلام على محمد، تقي بل سعيد مستجاب، ويوم الحشر شافعه محمد، صلى الله على النبي الأمي.